لاباس بخير. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا رب. بقيت انا جيت هنايا المدينة ديال بوردو، جينا للسوق. الاجواء عرفتي عجبتني، واحد الجهة مزيونه هنايا شفتو، جيت نتصور فيها، عجبتني حيت الجهة لتحت كلشي مغطي، كلشي مغلق، يمكن عندهم شي حفلة كبيره. المهم دوزنا من تما، ديك الساعات غادي نوريكم الفيديو ان شاء الله. هنا دابا جينا للسوق، السوق ديال العرب طبعا. جيت باش نصور، نشوف ال promotion، نشوفوا داكشي اللي كاين هنايا وصافي. بقاو معايا الناس اللي هو ديال المغرب واللي مسافرين عند العائلة ديالهم. عرفتو غتلقاه دابا عامر عامر، مول التوابات ومول ديال مول الحوايج، كيكون كلشي عامر. بقاو معايا البنات، غادي نشوفوا شنو كاين ونصور لكم شوية الاجواء ديال فرنسا ما قبل العطله، ما قبل ال vacances. الناس مساكن عرفتي كيجريو يجاريو باش يديو العائلة ديالهم ويديو لصحاباتهم ويديو الكادوات. هذا هو حالهم مساكن، حال الغربة مساكن. وكنتمنى الناس ديال المغرب. السوق باش نطلعوا. اجواء ديال السوق، الاجواء ديال السوق هذا كيفاش شباك. ايوا شحال بالعكس. كيبغي شي صالح. هذا هو الشعيب، كيبيع كلشي عنده هنا. عندها الدراري. كل ما تجيهم معك بس كامل. شفتوا البنات، هو السوق فيه كلشي. فريسة، شتي حب الملك 4 الاورو، الخوخ 2.50 الاورو. مشماش، الخوخ، كلشي رخيص عندهم هنايا. ما كايناش اليوم مولات نتاعنا في السوق. كتعجبك الرجله؟ الرجله كتعجبك؟ ها؟ انت هنا واش؟ ضروري السوق، السوق اليوم مزيون على ذاك النهار. ها هو السوق، نجيو عند مول الزيتون، ضروري الزيتون، نديو الزيتون، نعناع، ربيع، قزبر، معدنوس، كلشي كاين عندهم هنايا. عندهم هنايا شي حاجة. هاي شفتوا العلامة ديال بوردو، راه هي. نحنا دابا ماشيين جهة الحوايج. شفتوا البنات، ها هو المنظر غزال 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 غزال. المهم جينا وكاين اللي السوق هو دابا، غادي دابا شوية غادي نمشيو. بقاو معايا. شوف البنات، ها الاجواء ديال السوق، عرفتوا على حرارة على حراره. اليوم النهار غير البحر. يلا Allez, on peut faire عرفتوا le شنو plus الفران. formidable. Des paquets de 3 ceux-là. عنده كل شيء. Par 3, 1 euro ceux-là. تكون جالسة في تيك توك. في الفوقي شنو كيبيع السيد؟ البنات ديال الخضرة، هذا اللي بغيت، هذا البنات القنيديرات كيعملوا 10 اورو. كاين بزاف اشكال وأنواع. تساوي شحال مزيونين. شفتوا البنات كيفاش عاملين الالوان؟ شوف هادي شحال مزيونه، هاد شحال كيعملوا. كاين هادو، شوفوا هادو، كاين هاد 6 اورو. شوفوا البنات هادي حتى ديالها شحال مزيونه. Ne jetez pas comme ça, hein, pas- شفتوا البنات، راهم 15 الاورو الواحدة، 15 الاورو، هاد 15 الاورو. شحال مزيان. شوفوا الطويجنات هادو شحال مزيونين. هادو عاود شحال مزيونين. شحال الشويات البنات، ها الشويات العيد. هذا المزمار كيحمق مزيون. السيد هذا كيكون هنايا في السوق. هادو صابونات، كوتشات. شوفوا البنات الغلوفات، الكرسي، الكراسه. هو ماشي انت هذا زوين. غلاف الكراسة مزيون. شوف البنات، انا مشكلة ما كنحملش هادو اللي عندهم الكومه، حيتاش ما يمكنش ملي كيتصبن كيتفتت. جميع انواع الزراطي جابت الجديد. الشيلان شفتي هو هذا اللي كيبيع الزرابي، ولكن ما عنديش ال couloir. وهنايا ضروري ما نوجدوا الغداء حيتاش جات عندي واحد الضيفه. هنايا سلقت الروز بعدا اولا هو الاول، وقطعت الخضرة بشكل طولي بهذا الشكل هذا، يعني القرع وخيزو، تقدروا تزيدوا اي خضرة معاها. هنايا طحنت القزبر ومعدنوس الثومه. كتعرفوا نتوما الشرموله ديال الحوت معروفة اللي معروفه. ضفت الكيمون وضفت الابزار وشوية ديال الحار وضفت الخرقوم وشوية ديال الابزار. هنايا ضفت شوية ديال الملحة وزيت الزيتون وصلصه الصوجه لان كاين الحوت. هنايا شرملت داك الحوته مزيان هو الاول، ودوزت فيهم داك خيزو اللي قطعته بشكل طولي. هنايا فرشت مطيشه هو الاول وعدت ديك الحوته. البنات هذا غداء صيفي صحي وخفيف، اش غادي نقول لكم، 100%. هنايا داك الرز اللي سلقته دوزته حتى هو في هاد الشرموله هادي اللي بقات لي، يعني بحال اللي كنضربو 3 في 1، يعني هو هذا كنعملو الشرموله وحده ونعدلو كلشي في دقه واحده. هنايا قطعت انا الفلفل حمار ضفته في ليله. هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا والشكل ديال الاطباق اللي وجدت ديال الشلاضات وحتى الطريقة ديال الزعلوك. ما قدرتش نصورها البنات، سمحوا لي، ما قدرتش نصور هادشي كامل حيت كنت مزروبه مزروبه بزاف. ان شاء الله في الفيديوهات الاخرين اللي ماجيين ان شاء الله غادي نوريكم الطريقة ديال هاد الشلاضه هادي اللي كتجيب l'avocat والكامبا والطريقة ديال الزعلوك ان شاء الله يا ربي. وهنايا وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش من like واشتراك، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء.